السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس بخير. شعلنا العافية في واحد الفرن هنايا برا وكنطيبوا القهوة. ها هو الغلاي والبريق ديال القهوة. اش غادي نقول لكم، المعيشة غلات بزاف، ودابا الا بغيتو باش تسلكوا راسكم هي قلبوا على شي فرن بحال هذا الفرن هذا، وكطيبوا عليه الماء وطيبوا عليه القهوة. دابا الخضرة غلات، مطيشه غالية، كلشي الخضرة غالية، ردوها غير القهوة والخبز والزيت. بارك علينا، حنا نصدعوا راسنا حنا معاهم، نمشيو حنا نشريو الخضرة، نشريو مطيشه ب 140 160 حتى ل 10 دراهم حتى ل 300 ريال. كلشي فاش لاش ما مشيتي تشري كتلقاه غالي. حنا غادي نبداو نعيشو غير بالقهوة والخبز والزيت، بارك علينا، ما كاينش بحال الخبز والزيت والقهوة، وما كاينش بحال تجلس حدا العافية وتبقى تشم الريحة ديال القهوة، واحد الريحة كتشهي وانت جالس حدا العافية كتسخن. راه باقي النار، ماشي اللي راه حنايا مشعلين العافية في الزنقة برا، شعلين العافية في الجرده، وما الدار ما صالحناش باش نشعلو فيها، شعلينها برا في الجرده وكنعمروا القهوة فوق العافية. داكشي واعر، اش غنقول لكم. هانتوما كتشوفوا القهوة راه كطيب، ولكن راه البريق ما عامرش، راه الاقتصاد، راه حتى القهوة راه غالية. راه 10 دراهم كيعطيك واحد شوية، اش غنديروا؟ غنموتوا. هانتوما هي القهوة طابت، ها هي القهوة ديال العافية. صافي دابا حنا خوينا القهوة. دابا هاد ليطرو ديال الزيت اللي كتشوفوا قدامكم، دابا شحال كدير الزيت؟ 2000 كدير 1400 1500 ليطرو ديال الزيت. دابا هاد ليطرو شحال غادي يدوز لك؟ بالنسبة اللي عنده الدراري ما يدوزلوش حتى 3 ايام ولا 4 ايام. دابا شتي حنا غادي نقولوا ها الزيت، ها التفصيله، ها التفصيله، ها الزيت. بارك عليكم، راه قويت لكم كاع. راه غير داكشي راه غادي تاكلوا فيه ديك النص ديال الخبز، راه الجفاف. ايوا كلوا، هذا هو عشاكم، عندكم تطمعوا في العشاء. راه ما كاينه لا خضرة باش ندير لكم العشاء لا والو، راه الخضرة غالية، راه الفقر.